بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. يجعلوا رمضان سعيد عليكم يا رب وعلى أمة المسلمين. تعالوا نشوف المربى الحلوة اللي معانا ديت عملناها ازاي. مربى فراولة. ماشي، يلا. احلى من اللي احنا بنشتريها واوفر وكل حاجة مضمونة في البيت. احنا هنا جبنا 2 كيلو فراولة، غسلناهم ونضفناهم وشلنا الزيادة اللي فيها، وقطعناها بقى شرايح معانا اهيت وحطيناها. جبنا الاتنين كيلو فراولة، حطينا لها كيلو سكر. هنا معانا هي الفراولة وكيلو السكر. حط وهنحط لها الكيلو السكر والاتنين فراولة كوباية مية. وما نكترش المية، يعني هي هتستوى كده كده هتستوى معانا، لان هي بتسرد برضك مية تسيل على البوتاجاز. فاحنا نبعد عن الحتة اللي هي نبوظ البوتاجاز ونوسخ والدنيا دي كلها، ونحط لها كوباية مية. هي كده كده بتصفي ميتها. عاوزة تنقعيها من على بالليل وتولعي عليها الصبح بس ما تحطلهاش مية، عادي. لكن احنا حطينا جبناها ونضفناها وعملناها على طول معاكم اهيت، وولعنا عليها. لازم نقلبها. وعصرة الليمون لما قلبناها، بس هي عصرة الليمون جت كنا نسيناها. يلا يا حلوه انت وهي امي، يلا كنت هتجيبي لك كيلو او 2 كيلو، واعمليهم على قد ما قدرتك. يا مش غاليه يعني، ده ب20 جنيه. والرغاوي اللي على الوش ديت كل ما بتطلع رغاوي بنشيلها، ما تسيبيش الرغاوي اللي على الوش دي. ماشي. ويا شوف الميه فيها كتير ازاي. احنا كنا نسينا الليمونه نحطها، بس افتكرتها بعد ما غلت. ديت كانت خدت اول غلوه، يعني لسه ما غلتش اصلا، كانت لسه الرغاوي بتاعتها بتطلع هي. الليمونه عصرناها فيها وخلاص. دي كده بعد ما كانت قصرت معانا، كانت شوفوا ما شاء الله كانت الحله ملانه. دي كده هنا كانت قصرت معانا بقى، وما عادش فيها ميه كتير. استوت كده معانا خلاص. ماشي. هنسيبها بقى لما تبرد وتهدى كده، وبعد كده نعبيها ونحطها معانا في التلاجة. وكانت معانا هي. وما تنسوناش في اللايك والشير والاشتراك في القناه. مع السلامه.